السلام عليكم الاخوان. دونك غنكملو على السيري نيميرو 1 ديالنا. كنا وصلنا سالينا تمرين 5. غنخدمو دابا ليكزارسيس 6. دونك شنو كيقولنا؟ قالك دون ان ريزو كيبيك دوني ليكسبرسيون دو لونغل في اونتر لي بلون H1 K1 L1 et H2 K2 L2. وقال لك فيريفي لو ريزولتا بوغ لي بلون H 100 عفوا البلون 100 اي البلون 110. دونك نرسمو الشكل ديالنا باش يبان لنا شنو بغا شنو طلب منا، يعني نشوفو مزيان باش نفهمو كيفاش نجبدو ديكري. ضروري خصكم الاخوان يعني بريزونطاسيون، يعني ضروري خصكم تخيلوها في، يعني تخيل الشكل كيفاش عامل باش تعرف كيفاش تخدم، فهمتي؟ ضروري الشكل هذا طبعا ما تعدلوش في الامتحان، هذا الشيء كيكون غير في يعني كتخيلو وصافي باش ما يديلكش شي الوقت. انا كنرسمو باش نسامبليفي وصافي، باش نبين الفكره والسهل. دونك قلنا عندنا واحد الغيزو قالك كوبيك، ياك غيزو كوبيك اشنو فيه؟ دونك عندنا غيزو كوبيك، هادي قلنا هي او اكس، هادي او ايكغيك، هادي او زد، ياك عملت شي او بوست ما عندي ما نعمل بيهم. قالك اعطيني لونغل اللي كاينه ما بين البلون H1 K1 L1 و H2 K2 L2. غنمشي نمثل جوج د لي بلون، ياك ندي مثلا البلون هذا اللي كيدوز من هاد البوان هادي وهاد البوان وهاد البوان هذا. دونك هذا البلون اللولاني H1 K1 L1، ياك عندي البلون غنرسم واحد البلون HKL اخر، عندي اللي في هاد السومي اللي كيدوز من هاد السومي هادي، واللي كيدوز من هاد السومي هادي، واللي كيدوز من هادي، يعني هذا يجي ميل هيدا واخرى يجي ميل هاد الجهه هاد اللين. هذا ندايز من هنا ومن هنا ومن هنا شي كولور اخر باش يبان. هو هذا ياك واخ هذا قلنا البلون H2 K2 L2. دونك قال لي الزاويه اللي ما بين هذا وهذا، واخا هذا ها كيف ها هي هذا مايل قلنا كيجي في هاد السومي هذا وهادي، يعني هيدا ياك، وهذا في هاد السومي هادي وهادي وهادي كيدوز منهم عفوا، يعني يجي هيدا بحال هيدا، وانا خصني نجبد في الزاويه اللي ما بين هذا وهذا، اللي ما بين هذا وهذا، ياك كيفاش غنعملوا له؟ واخا نشوف. دونك قلنا باش نجبد شي زاويه، اذا طلب مني شي زاويه اول حاجه نفكر فيها هي البرودوي سكالر، ياك حيت برودوي سكالر كيعطيني الكوس فيها الزاويه وفي الجهه في الطرف الثاني واحد السكالر، مش كندخل الكوس موانسه، ياك ماشي بحال برودوي فيكتوريال كيعطيني فيكتور ما عندي ما نعمل به، واخا فيه السين يعني حتى هو فيه ديك الزاويه حق ما خدامليش ما علينا. قلنا نفكر في برودوي سكالر، وبالحق انا عندي بلون H1 K1 L1 وهنايا H2 K، يعني ديالاش غنعمل بلون ديالاش برودوي سكالر. واخا حنا نشوف. دونك هذا اذا شفتو مجون البلون
ها هو البلون هذا اذا شفتو من الجنب من هنايا غيبان لي مستقيم ياك، وهذا اذا شفتو من الجنب من هنايا غيبان لي مستقيم. دونك نمثلوهم هنايا باش نسمبليفيو وصافي باش تبان الفكره وصافي. دونك قلنا هذا غيجي هذا هو البلون اش واحد ك واحد ال واحد ياك، وهذا ها هو غيجي لي هذا هو البلون اش جوج ك جوج ال جوج ياك. قلنا ما بين البلون اش واحد هاهي قالك يعني بيناتهم الزاويه ما علينا فيه، هاهي الرسمه هنايا بيناتهم الزاويه فيه. واخا دابا كيفاش قلنا غنجبد هادي غنفكر في برودوي سكالر بالحق ديالها. اش برودوي سكالر هنايا غنرسم د جي اش كا ال هذا قلنا بيناها انها بيربونديكولير في التمرين اللي فات، بينا ان جي اش كا ال بيربونديكولير على البلون اش كا ال ياك، هاهي بيربونديكولير على البلون ياك، هاهي قلنا بيناها يعني غنرسم جي اش كا ال ديال هذا وهذا ونشوف شنو غتعطيني. دونك قلنا هادي عمودية عليها عطيني هادي جي اش جوج كا جوج ال جوج فيكتور ياك، و العمودية على هذا هي اش هادي هذا يعني هو جي اش جوج كا جوج ال جوج ياك. الصراحة يعني هي باينة هادي هي هاد في هادي ياك، فحال لي هذا دورتو 90 درجة وهذا دورتو 90 درجة، يعني بجوج بهم دورتهم 90 درجة ياك، يعني الزاوية اللي غتبقى اللي غتكون بيناتهم غتبقى هي نيتها، يعني هذه هي فيه بالحق. المهم اذا بغيتو انا نديمونطريو عليها ماشي مشكل، باش تبان وصافي. واخا قلنا هذا جي اش جوج كا جوج ال جوج بيربونديكولير على هاد البلون هادي، يعني هاد الزاويه 90 درجه ياك، واخا 90 درجه وهادي فيه، يعني هادي شنو غتعطيني؟ هادي غتبقى لي هنايا بي على جوج ناقص هاد في هادي ياك، هادي قلنا هادي كامله هي بي على جوج وهادي هي بي على جوج ناقص هادي. دونك عاود غنمشي هادي هنايا عندي زاويه قائمه ياك، شي كولور اخر، هادي زاويه قائمه ياك. دونك هادي بي على جوج هادو هادو متقابلين بالراس ياك، هاد الزاويه هادي وهادي، يعني هاد الصغيره هادي حتى هي فيه ياك. وقلنا جي اش كا جي هادي عموديه على هاد البلون، يعني هادي كامله 90، دونك هادي غتبقى لي هنايا 90 ناقص فيه، يعني بي على جوج ناقص فيه ياك. دابا نشبر هادي كامله شي كولور واخا ماشي مشكل، هادي كامله هي بي ياك، بقات لي هادي هي اللي مجهوله. قلنا نحسب انا ما عرفتش ما عرفتش كيفاش نجبدها ديريكت نديمونطريو عليها، هادي هي اكس ياك مجهوله. واخا قلنا بي شنو كتساوي، هادي كامله شنو كتساوي، نبدا من هنا، هي بي على جوج موان في بلس اكس بلس بي على جوج موان في بلس في ياك. نسامبليفيو بلس في مع موان في بي على جوج بلس بي على جوج هي بي مع بي اللي كاينه اللي هنا غتمشي غتبقى لي غتبقى لنا هادي وهادي كيساويو الزيرو، يعني اكس كتساوي لي دي هادي الطرف اللي هنا في. دونك انا بينت بان الزاويه اللي ما بين جي هادي ومع هادي كتساوي لي فيه. دونك دابا نمشي نحسب البرودوي سكالر ونجبد الزاويه ديالي.
قلنا برودوي سكالير نحسبو البرودوي سكالير ديال جي اش واحد ك واحد ال واحد، برودوي سكالير ديال اش جوج ك جوج ال جوج. هادي شنو كتساوي؟ كتساوي المنظم ديال الاولى، انا نعمل لها النقطه هادي جي واحد باش نشلط عليها دغيا، هادي في المنظم ديال الثانيه جي جوج، في الكوسينوس الزاويه اللي بيناتهم قلنا هي في، ياك؟ دابا نمشي نحسب هذا البرودوي سكالير هذا، ياك؟ الطرف هذا محسوب، هادي ملي غنجبر عندي العلاقه هادي نعمل اللي ماشي مع ا او كاري الجهه الخاصين، يعني اللي مع ا او كاري، اللي مع بي او كاري، اللي مع كون سي او كاري، ياك؟ دونك هادي نخليها هادي باين. غنمشي نحسب هادي، دونك حنايا كيف ما كنا بينا اللي يعني هادي قلنا علاقه جي اش كا ال شحال كتساوي، دونك نعطي التعريف لكل وحده. جي واحد قلنا هادي صافي نرمز لها جي واحد، دونك كتساوي اش واحد غون تا بلس كا واحد غون تا بلس ال واحد غون هادي غون تا غون بي غون سي، ياك؟ و جي جوج كتساوي اش جوج غون تا بلس اش جوج غون بي بلس اش كنعمل اش كا جوج جي بلس ال جوج غون سي، ياك؟ دابا نمشي نحسب البرودوي سكالير، ياك؟ دونك شنو غتجيلي؟ جي واحد جي واحد برودوي سكالير جي جوج شنو كيساوي؟ هادشي هذا برودوي سكالير، هادشي هذا اش واحد هادي بلس كا واحد غون بي بلس ال واحد غون سي، برودوي سكالير ديال اش واحد غون تا بلس اش جوج بلس كا جوج غون بي بلس ال جوج غون سي. دونك حنا عندنا الغيزو كوبيك، عندنا سامبل، قلنا هادو حتى هما غيبقاو لنا بيربونديكولير على بعضهم، ياك؟ هادو لي زيليمون ديال لا باز بريميتيف الغيزو ريسيبروك غون تا غون بي غون سي حتى هما غيبقاو لي متعامدين مع بعضهم، ياك؟ بحال بوتي تا بوتي بي بوتي سي. كيف عندش قل هادي قلنا عطينا التعريف دا هادي ودا هادي، غنمشي نحسب برودوي سكالير، قلنا هادي حطيتها هاشني كتساوي برودوي سكالير دا هادي، ياك؟ وقلنا غون تا بيربونديكولير على غون بي بيربونديكولير على غون سي، ياك؟ واخا هادي كتساوي لي شنو؟ غنشار دابا هادي برودوي سكالير ديال هادي شنو غتعطيني؟ هي اش واحد اش جوج، هادي ليليمون بريميتيف، يعني هادي برودوي سكالير هادي هي هادي منظم هادي في منظم هادي الكوسينوس الزاويه اللي بيناتهم المنظم ديالهم واحد، وهادي اش واحد غتبقى لي في اش جوج، الكوسينوس اللي ما بين هادي وهادي اللي ما بين او ا معاهما ماشي متوازيين يعني اولا منطبقين، كوسينوس زيرو هي واحد غتبقى لي هيدا بلس هادي في هادي، قلنا هي المنظم هادي في المنظم د بي في الكوسينوس د 90 هي زيرو، دونك هادي في هادي زيرو، نمشيو للثانيه هادي في هادي زيرو، هادي في هادي هي كا واحد كا جوج صافي بلس هادي في هادي زيرو، هادي في هادي زيرو، هادي في هادي ال واحد ال جوج. دونك انا حسبت هادي، دونك دابا شنو غنمشي نعمل؟ غنجبد الكوسينوس وندخل عليها الكوسينوس موانزه ونشوف شنو غتعطيني. قلنا الرد هادي هي هادي شنو غتعطيني؟ الكوسينوس في هادي اللي هنا كتساوي لي برودوي سكالير على هاد جوج المنظم، دونك انا حسبت البرودوي سكالير ها هو نحطو اش واحد اش جوج بلس كا واحد كا جوج بلس ال واحد ال جوج
سيغ المندام ديال جي واحد. جي واحد التعريف ديالها ياك هي اش واحد، ساعتك المندام ديالها يجي لي الغاسين اش واحد بلس كا واحد بلس ال واحد. ها هو الغاسين اش واحد او كاري بلس كا واحد او كاري بلس ال واحد او كاري. نفس الشي بالنسبة لجي جوج، غتجي لي اش جوج او كاري بلس كا جوج او كاري بلس ال جوج او كاري ياك. صافي دخل كوس موان زان كوسينوس موان زان. المهم ندخل كوس موان زان هنا والكوس موان زان هنا، وانا جبدت فيه شنو غتعطيني في الاخر. هاهي في كتساوي كوسينوس موان زان ديال هادشي كامل ياك. صافي انا هو قالك عطيني ليكسبرسيون ياك، ما قالكش حسبه. صافي هذا الاكسبرسيون ديالها. دابا ندوزو البارتي الثانيه ديال السؤال. قالك هادي ندوزو البارتي الثانيه. قالك vérifier le résultat pour les plans plan 1 0 0 1 1 0. دونك انا نمشي نرسم بلون بلاتي ما نحسبه هنا بعدا ياك، وعاد نشوف على ارض الواقع. نعوض قلنا هادي في شنو كتساوي، في كتساوي الكوس موان زان ديال هادشي، ونعوض البلون الاولاني عطاه لي هو 1 0 0 والثاني هو 1 1 1 1 1 0. دونك شنو كتجيلي نعوض هنا هادي اش كيبان داكشي اش واحد في اش جوج عطيني واحد ياك. هي بليس كا واحد في كا جوج، ها هي كا واحد في كا جوج زيرو بليس ال واحد في ال جوج زيرو سيغ الغاسين ديال اش هادي او كاري بلس هادي او كاري بلس هادي او كاري هي واحد فوا الغاسين ديال هادي او كاري بلس هادي او كاري بلس هادي او كاري هي جوج. واخا حسب هادي عطاتني هي قلنا صافي اللي ماني نعمل بها. دونك هي الكوس موان زان ديال واحد على هادي واحد غتبقى لي غاسين دو غاسين دو. دونك في كتساوي الكوسينوس موان زان ديال غاسين دو والكوسين ديال واحد على غاسين دو والكوسينوس موان زان ديال واحد على غاسين دو كتعطيني هادي كتساوي لي بي سور 4 ياك. بي على 4. دابا نمشي نعمل فيريفيكاسيون بالنسبه زعما نعدلو فيريفيكاسيون على ارض الواقع نشوفو واش نيتا هي نيتا تعطيني بي على 4 ولا لا. دونك غنرسم واحد المايل ديالي او اكس او y او زد ياك. ها هي لا مايل ديالنا ياك. قلنا عطاني البلون نرسم هاد لي دو بلون اللي عطاني 1 0 0 والبلون 1 1 0. نشوف واش الزاويه اللي بيناتهم هي هادي ولا لا. دونك البلون 1 0 0 يعني واحد في اكس مع او اكس والزيرو اسقاط ديالها على او ايكغيك، يعني الزيرو مع او ايكغيك والزيرو مع او زد. شوف هاد الزيرو هادي شنو كتعني، هي موازي هادي ماشي قلنا هادي مع او اكس او ايكغيك او زد هادي موازيه. الزيرو ديما كيعني التوازي، غتجي لي خص تجيني موازيه مع او ايكغيك وموازيه مع او زد. دونك هنايا كيفاش غنعمل موازيه مع او ايكغيك مع او زد. دونك او اكس قلنا هي واحد
ياك خصني تكون موازيه مع هذا موازيه مع هذا. دونك اللي موازي معاه هو البلون اللي موازي مع البلون اللي كيكونوا لي هاد الجوجه، يعني غتجي لي هي هادي. هادي اللي من هنا ياك 1 1 0 يعني 1 في اكس 1 في واي وموازي مع او زد. دونك شكون اللي موازي مع او زد هو اللي مقابل معاه هنا. دونك واحد هنايا كولور اخر 1 او اكس 1 او واي موازي مع هذا. دونك هذا هو اللي موازي معاه. ياك دونك حنا انا عندي هذا كيف يعني هادي زاويه قائمه هي بي على جوج. ياك هذا البتي دياغونال كيتقسم ليه هذا على جوج، يعني هاد الزاويه هادي هي عطاتيني هادي هي بي على 4 وهادي بي على 4. ياك المنصف د الزاويه وصافي. هانا فين ديك الورق؟ هذا البلون هذا اللي هنا ياك اللي واقف من هاد الجهه، وهذا اللي كيقسم لي قلنا المنصف د الزاويه يعني المستقيم، هذا اللي دايز معاه في الكروند دياغونال. دونك انا كان عندي قائم الزاويه هيدا ياك دابا ضربت النص يعني بي على جوج قسمت على جوج. دونك صافي اللي يعني الزاويه اللي ما بين هذا البلون هذا وهذا هي بي على 4. دونك صافي انا فيريفيت ان في كتساوي بي على 4 وصافي. هادشي اللي كاين. السلام عليكم.